السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم لاباس. كيما شفتوا في عنوان la vidéo، مفاجأة من العيار الثقيل. نتوما كي تشوفوا مفاجأة من العيار الثقيل تقولوا خلات، تسمى حاجة تفرح. شوفوا خوتي، كاين خبر يفرح الناس وكاين خبر مؤسف للناس او خيبة امل للناس. انا بالنسبة ليا وصرا لي اليوم في CASNOS نعتبرها خيبة امل. خيبة امل، علاش خيبة امل؟ لانه انا كنت حاب ندير، كانت عندي واحد الحاجة في راسي، ولو انه الضامن هو ربي سبحانه. كل شيء في هذه الدنيا باذن الله، ربي سبحانه كيقول كن فيكن. هو كاتب لنا وكلش، كاتب لنا الرزق، كاتب لنا طول العمر، كاتب لنا كلش. donc انا راني نهضر حاجة يعني من باب الاحتياط، ولو انه الضامن هو ربي سبحانه. درتكم من فيديو خاوتي وقلت لكم باللي بالنسبة للناس اللي قربت للسن تاع التقاعد، قربت 65 سنه، ها واش لازم عليها دير. لازم ال10 سنوات الاخيره، مادام انت خدام وما كنتش على بالك، دوك انا نبهتك ب une vidéo، قلت لكم يا خاوتي سيو بازيو على ال10 سنين الاخرانية، يعني خلص كيما نقولوا 3 fois le SMIC، 4 fois le SMIC، يعني قصدي يعني 13 مليون، 14 مليون، 15 مليون، ماشي خساره، لانه راح تلقاهم في la retraite. عبالكم خاوتي، الهضرة ديال اللي هضرتها كاع راحت في كيل الزيت، والله العظيم راحت في كيل الزيت. انا اليوم في الحقيقة راح نخلص CASNOS، في نفس الوقت نسقسي كي العادة، parce que انا مادام راني داخل ادارة je profite، نخلص وما نسقسي chef service، سقسي فلان، سقسي فلان، نرفدوا معلومات جدد باش نفيدوا بهم خاوتنا ونشوفوا واش كاين، يعني واش كاين جديد، كاش قوانين جدد، كاش ما نحاو حاجه، زادوا حاجه. eh ben يا خوتي، نعاودوا نولوا الموضوع، la vidéo تاعنا اللي قلنا خبر يفرح وخبر ما يفرحش. الخبر اللي يفرح على بالي يفرح بزاف ناس وراح يفشل بزاف ناس، اللي انا واحد منهم راني فشلت. bon، الخبر يفرح، كاين بزاف خاوتنا عندهم chiffre d'affaires طالع شويه، 120 مليون، 130، 150. دوك على بالكم في 15%، يعني اضعف الايمان او يدور في 20 مليون. 20 مليون يقول لك بزاف يا خويا ابراهيم، كيفاش منا وما حبوش ينقصونا وما حبوش ينحوا لي ونحوا لي، ما عليناش. bon، هادو الاخوة هادو اللي خلصوا، جماعة اللي خلصوا في افريل وماي، خلصوا في افريل وماي، كان بزاف ناس تواصلوا معايا يعني من ولايات مختلفة، من عنابة، من وهران، من سكيكدة، من سوق اهراس، من ميلا، كل واحد منين يتصل بك قال لك يا ابراهيم انا هذا العام chiffre d'affaires ضربوني ب 15%، malgré انا حكيت قلت باللي يقدروا ينقصوكم الكرا وينقصوكم les impôts، قال لك ما نقصونا والو، ضربونا ب 15%، يا تخلص يا دبر راسك، pénalité، huissier de justice. على بالكم العقلية كيفاه. donc انا مانيش نكريتيكي في CASNOS، ولكن هذوما الاجراءات المعمول بها. واحد كي ما يخلص ولا حاجة يبعثوا له huissier de justice وممكن تروح للدار شرع منهم صح. انا نقول لكم خاوتي، انا اليوم رحت نخلص. العام اللي فات، شوفوا خاوتي، رقم الاعمال ديالي 70 مليون. العام اللي فات، شوفوا، نقصوا لي الكرا ونقصوا لي les impôts وخلصت 4 ملايين و740 الف. هذا العام خوتي ما نقصوا لي والو، chiffre d'affaires 70 مليون، خلصت exactement، دوك نوريكم، خلصت 43860. هاي لك، هاك خلصت كيما شفتوا 43860. انا ما فهمتش، مديت الورقة للطفله هذيك، عطيت لها GDOS تاعي، شافتو قالت لي جاتك 43860. انا والله يا خاوتي واش حسب ليا؟ حسب لي شغل ساعدتني، دارت فيا مزية. قلت لها ما فهمتش، قلت لها ساعدتيني ولا؟ قالت لي non، الحساب طاح لك هكذا. قلت لها بصح اختي العزيزه، قلت لها normalement انا chiffre d'affaires تاعي 70 مليون، كي تضربي في 15% يطيح لك normalement 105000 دينار، يعني 10 ملايين و500. قالت لي non، نحاوها 15%، قالت لي 15% نحاوها دوكا. والله يا خاوتي سالتها في كلش، بصح le taux اللي حسبت عليه، النسبة اللي حسبت عليه خرجت لي ذاك ال montant، غابت لي tellement بيرتورباتني ودبدبتني، ما سقسيتهاش même pas على le taux اللي بازت عليه الحساب باش خرج لها هكذا. بصح معليش، دوك كي ندخل للدار ان شاء الله دوك نحكم آلة حاسبة، تاك تاك تاك، نخرب راسي، نولي نقرا رياضيات ومحاسبه كيما كنت، نلقى le taux، على بالي بلي نخرجوا ان شاء الله. bon، الحاجة الاولى قلت لكم خاوتي 15% نحاوها، انا طاحت لي 43860 ب chiffre d'affaires تاع 70 مليون. ما عليناش، خرجت لي الورقة هذاك، واسمو le reçu هذاك، خرجته. ما كان l'occasion لقيت واحد نعرفو جاز من تما، معرفه، هكذا، سقسيتو، قلت اسمع، القانون هذاك تاع واحد يحب يخلص cotisation زعما 10 خطرات، 20 خطره، كيما كانت من قبل، est-ce que il existe ولا؟ قال لي non، ما كاش منها. قلت له كيفاش ما كاش منها؟ قلت له تما خلاص. قال لي نحاوها. قلت له تما دوك لازم نطلع chiffre d'affaires تاعي. قال لي ما نطلع chiffre d'affaires تاعك 100 مليون. زاد دار لي واحد الحسبه خاوتي ما تخرجش كاع ب 100 مليون. عباك دار لي واحد الحسبه كاع ب calculatrice، والله ما شفت واش le taux اللي حسب عليه. عباك شحال طاحت ب 100 مليون؟ طاحت واقيلا 45 ولا 47 هكذا. عباكم دوخني. تسمى يا خاوتي، عباك la vidéo داك اللي كنت نحكي وقلت لكم يا خاوتي profitez 10 سنين الاخرانيين كذا، تسمى خلاص كلش راح في كيل زيت. على بالكم، هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية خاوتي، بزاف ناس تواصلوا معايا، قال لك يا ابراهيم انا راح نخلص. كاين اللي كيما نقولوا داروا له كيما انايا، داروا لنا، هذه حاجة اللي دوختني، داروا له كيما نحكموا chiffre d'affaires، تاك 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 تاك، طاح لهم un montant، خلصوه وخلاص. وكاين اللي لا لا، appliquaو عليهم les 15%، معناتها اللي عنده chiffre d'affaires تاع 100 مليون appliquaو عليه 15%، خلصوا عليه 15 مليون. دوك السؤال مطروح، ليس انتقادا في CASNOS وانما المكاتب هادو، الوكالات، كيفاش يخدموا؟ يعني كل وكالة عندها قوانين تاعها وعندها، عباكم هذه اللي دوختني. نفس الشيء مع الضرائب، ضرائب، تروح للضرائب كدا يقول لك باش تحق هذيك الورقة لازم كدا، تروح لضرائب واحد اخرين يقول لك لا لا، هذيك ما تexisteش، ما عندناش كاع. دوك انا الادارة راسي حبس. نعطيكم مثال بسيط خوتي، الناس تواصلوا معايا، قال لك يا ابراهيم انا تخلص CASNOS، قالوا لي جيب لنا C20، une copie على C20 فيها cachet تاع les impôts. واحد اخر من شلغوم العيد ولا ما على باليش، يقول لك يا ابراهيم انا رحت نخلص، قالوا لي جيب لنا G12 bis فيه ال cachet تاع les impôts، copie فيها cachet تاع les impôts. واحد راح تماك ما طلبوا له والو، دار تحسبوا له direct. بالك خوتي انا راسي حبس، ما نكذبش عليكم. Bon خوتي، بقى هذه la vidéo اللي درتها دوكا تبرئه الذمه. باش معناتها تبرئه الذمه؟ معناتها les vidéos اللي درتهم لكم من قبل، انا ما كذبتش عليكم، عطيت لكم واش كان صاير في CASNOS. دركا واش كنت نهضر كاع نحاوه، c'est bon، واش كنت نهضر كاع نحاوه. وتواصلوا معايا بعض الاخوه، قالوا لي يا ابراهيم رحنا نخلصوا كيما قلت لنا زعما 12 مليون، 13 مليون، قالوا لهم لا لا. وما هادو الناس واش قال؟ لك كيف لازم نطلعوا chiffre d'affaires في les impôts. قال لك même لو كان طلع chiffre d'affaires في les impôts وما درنا والو. C'est-à-dire CASNOS ما بيش، انا ما فهمتش واش داروا، هبطوها le minimum، ما فهمتش. انا كي سقسيت السيد نعرفو، قلت له تسمى دوك الواحد ما نقدرش انا نطلع دوك la retraite تاعي ولا كيفاش؟ دوك الواحد قلت ولو انه الضامن ربي سبحانه، بصح قلت له دوك plus tard الواحد يخمم على العقوبه، كيما نقولوا la retraite. حبيت نطلع la retraite، حبيت تكون عندي une retraite مليحه، كيفاش ندير؟ قال لي ما فيهاش حل، sauf الا طلعت chiffre d'affaires تاعك، يعني ما على باليش انا 400 مليون، 500 مليون، تسمى pour avoir une retraite يعني محترمه، une retraite كما نقولوا التقاعد مريح، يعني لازم نطلع chiffre d'affaires، لازم نغبن روحي. وكي طلع chiffre d'affaires خاوتي، انت تطلع chiffre d'affaires 300 مليون، شحال تخلص عليه في les impôts؟ تسمى والله يا خاوتي واش نقول لكم، هذه هي خيبة الامل. خبر اللي يفرح او يفرح الناس اللي يحبوا يخلصوا toujours le minimum، وخيبة امل الناس اللي قربت في عمرها 55 سنه، 54 سنه، يخموا la retraite تاعهم. الحل وين راه دركا؟ ربي عالم. نستناو كش ما يخرج قانون جديد وخلاص. هذه هي، parce que عبالكم CASNOS كل عام هكذا، عام عامين يخرجوا قانون جديد، عفسه جديده. بالك العام الجاي، بالك ان شاء الله كش ما يكون فيها خير ان شاء الله. المهم خوتي واش نقول لكم، اتهلاو في رواحكم وربي يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. هيا سلام.